Bonjour tout le monde, comment ça va? J'espère que vous allez bien. Je suis ravie de vous retrouver encore une fois. كي مدوزين نهاركم j'espère كرة كل شيء دايز عندكم مزيان. De ma part الحمد لله tout va bien. Donc يلا هنا عزت ولدي وقلت غادي نوريكم les achats. Donc le partage d'aujourd'hui c'est les achats اللي درت عند دوميا. Donc voilà هذا هو اللوغو ديالها دوميا. دونك لا كوموند وصلتني البارح. يا دي برودوي اللي حليناهم وشفناهم جربناهم. دوميا سي اون بلاتفورم الكترونيك جو بونس بارطاجيت معكم واحد لا فيديو ولا ممكن غادي نحطها بروشينمون ديال لي زاشا اللي وليت كندير ميم بور لي كورس ديال الدار ديال الماكله وليت كنديرهم اون لين. هادو غير في الا وقفت على شي حاجه باسكو راجليتي يدير لي كورس. دونك دوميا سي اون بلاتفورم اللي لقيتها مالوغوزمون ما لقيتهاش ملي كنت كندير الجهاز ديال ولدي. لقيتها حتى بدات هاد البانديمي ديال كورونا و جو ميكسكوز كنبقاو نقلبوا بحال هكذا في لي باج انستغرام سور انترنت وصادفتها ودونك والحمد لله داكشي اللي وصلني البارح لي ريفيو اللي تنسمع عليها. صراحه يعني اون ايكيب اللي هي امبيكابل وعندهم داكشي على اوتور. دونك دوميا كما قلت لكم سي اون بلاتفورم الكترونيك اللي تتقداي منها tout ce qui concerne le bébé, la maman, اي حاجه تطيح على بالكم من لي بيبرون من لي جوي الحوايج الماكله. حتى لي برودوي د نيتواياج ديال البيبي ديال لو لانج ديالهم ديال لي بيبرون كلشي بريف داكشي ديال لا بيريكولتور. دونك كلشي عندهم كما قلت لكم مالوغوزمون ما عرفتهمش ملي كنت كندير الجهاز ديال ولدي مي الحمد لله مازال راه غنحتاج بزاف د الحوايج هما اللي غادي ناخذ من عندهم ان شاء الله لا بوسيت والهاي تشير وعندك هاد دوميا واللي هي كما قلت لكم تندير لي زاشا اون لين وكاين لو ماغازان اللي تنمشي له وتيعجبني صراحه. عنده بزاف د الافرع هنايا في الاردن اللي قريب ليا في اللي قريب ليا في دابوق يعني في شارع المدينه الرياضيه. هو اللي قريب هو اللي قريب ليا انا. كنمشي له دائما وكنبقى نشوف الجديد. سي لو ماغازان روبينز جو بونس راه بارطاجيت معكم لو لي اللي خديت لولدي من عندهم. خديت له بزاف لي جوي خديت له شنو خديت له تروتور من روبينز خديت له. المهم عندك روبينز سي تا ماغازان اللي تنمشي له تنبقى نشوف وندور وهذا من الانترنت. دونك انا جاني هادشي اللي ولاو تيديروا اللي داروه واللي ابتكروا بلوتو كان مي لي جون بداو il اوز انهم يديروا لي زاشا ديالهم اون لين بسبب هاد الكورونا فيروس. باسكو تتكوني جالسه في دارك مرتاحه شاده التليفون ديالك رجل على رجل تتشربي واحد كاس تاي ولا اون تاست كافي وكتعزلي لي برودوي اللي طاحوا على بالك اللي انت حاجتك بهم وكتبقاي غير تيكليك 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 تلي زاجوت في هذاك البانيي في هذاك الكارت وفينالمون تديري تشيك اوت وكتوصلك لا كوموند ديالك. دونك انا بور موا هادي سي اون شوز كي فاسيليت لا في و جيم بيان. دونك كنت تنقول على دوميا سي كو هاد البلاتفورم هادي لي زوين فيها سي كو مثلا بغيت ان بيب يعني اي حاجه بغيت بيبرون من لا مارك مثلا كان بول دونك كنلقاها تما. بغيت بوسيت من لا مارك جوي كنلقاها تما. بغيت موش بيبي من لا مارك بيجن كنلقاها تما. دونك ملي تتبقاي تمشي لي ماغازان اللي هما تيكونوا يعني اون رياليتي محلات تضيع الوقت تضيع الفلوس في ترونسبور
وقتك تيضيع. لو بلوز امبورطون هو الوقت. تبقاي تمشي من هذا المغازه باسكو انت كيقولوا الموش بيبي ديال بيجن باغ اكزومبل، الموش بيبي بيجن هو احسن باسكو كيجي فورما ديال تيوب جو سي با. البوسيت مثلا انت شهوتك باغا تاخدي جوي ماشي غراكو او لا ماما لاف، فكل شيء كاع لي مارك جامعينهم تما. il suffit انك غير نتي tu décides اشنو بغيتي تاخدي ومن اي ماركه. دونك فوالا ما غاديش نطول عليكم، اون كومونس ونوريكم شنو خديت له. دونك اون كومونس بهاد لو بو اللي كنتو تتشوفوه لابا. دونك خديت له ان بو بيبي، راكم عارفين بور لابرونتيساج دو بروبروتي. مون بيبي دابا عنده 10 موا، غادي يكمل عام في لو ديبي دو برانطون. على غيجي الصيف بغيت نبدا نجرب ونشوف لا رياكسيون ديالو مع هاد لو بو هذا. دونك ما غاديش نحط له يعني حتى بريسيون، غادي نخليه على راحته، مي غير قلت ناخذوا له. بيان سور بزاف لي تروك اللي خديت هاد المره كانوا اون سولدي، كانوا اون بروموسيون. دونك عجبني وقلت غادي يعني رابور بري كاليتي عجبني، وقلت غادي ناخذوا له. هو عندي في الدار يستانس بيه. ميم البارح هاد الباني هذا كله، هاد الساك هذا كله جبدوه بقى تيلعب بيه. ميم حتى لي جوي حليناهم البارح. دونك فوالا هذا living it all the houseware you ever need plastic training potty. هذا ديال 1 لتر. هذا اللي عجبني فيه. كنت باغا ناخذ له داك لو بول خديدر من ايكيا، مي هذا اللي عجبني فيه سيكو فيه بي بي اي فري. دونك ما غاديش نخاف يدير ليه اون الرجي الا بقى يستعملو داكشي. دونك واللي عجبني فيه اوسي سيكو خديت له الغوز باسكو الزرق كان اون ريبتور دو ستوك، ولو بلون صراحه ما عجبنيش باسكو ما عرفتش. ودابيتود انا جادور لو بلون في تو سكي بلاستيك دي باسوار عندي في الكوزينه ولا هذا تيعجبني. مي قلت خليني ناخذ لو غوز باسكو انا لاحظت ولدي اللوينات اللي هما تيكونوا مشاشين اتيريوه بزاف، فقلت ممكن هذا غادي ايفيدامون البارح عجبو بقى تيلعب بيه. دونك بغيتو يكون في اون كولور اللي هي تكون اتيرونت كوم سا يبقى ابيض غيجيه نوتر. مي بون هادشي اللي فكرت فيه. هذا كيجي اوسي بحال اون شيز، دونك فيه هاد الغطا داكوغ يجلس عليه. دونك هكذا باش غادي نبدا نعلمو يجلس عليه. دونك فوالا بو بيبي بور لابرونتيساج. خديت له 12 اوريي. خديت له هادي بور لو لي، وخديت له هادي بور السفر. دونك في الفيغ دو فيها هاد لو بتي وازو بالصفر. بور لي جوي هادو اللي حلينا البارح، هادو كانوا جاو بلومبالاج ديالهم وحليناهم. دونك خديت له هاد لا بتيت فواتور من لا مارك بيلسان. دونك في لا كولور اورانج، كتجي في بزاف لي كولور وهما كيكتبوها لك صراحه. سيرفيس كليونتيل ديالهم صراحه سون ترو بروفيسيونيل. ميم حتى في لا ديسكريبسيون، ميم حتى في الويب سايت البلاتفورم كيفاش مصيبينها داكشي كلير، داكشي واضح. ما كاينش داك لو فاي فيان كتبقاي ترجعي ساشون تقدري ترجعي. داكشي واضح، يعني ما تيخليش شي واحد فين يدوخ ولا يدير اون ايرور. دونك في هادي كاينين بليزيور كولور، مي هو قال لك لو شوا ديال لا كولور اللي غياخذوه لك اتس راندوم. يعني مثلا ما جو بو با انا سبيسيفي بغيت اون فواتور في لا كولور روج، ولا مثلا جاتني في اون جون ولا بلو ولا اورانج، يعني جو ريكلام. فداكشي واضح. دونك اون بتيت فواتور يستانس بها، مازال له الحال عليها. دونك من لا مارك بيلسان. ماكسكوز. وخديت له دي كريسيل ولا اوشي. هذه من هذه والله الا البارح حلينا لومبالاج ديالهم.
هذه من ماكس كينغ. دونك تجي الهاندل ديالها هكذا جرين وفيها واحد لابال هنايا بالون داخل. عاد انا ولدي هادشي كله هاد لي جوي ديما تنقولها سون بابا سون بابا كنقول له زعما سا سيغ اكون ناخذ لولدي جوي، هو تيبغي يلعب ليا بالمقاليب بلي فورشيت يعني بدي تروك ديال الدار فهمتي. انا اللي دخلت معايا لا كويزين عرفتي، ودابا شويه بدا تيوقف كاع لي تيغوار تيجبدهم يرمي. مي بون بعض المرات الا كان شبعان واكل وشبعان هذا تنشتتهم ليه تيبقى هكذا جالس معاهم ان دميير حتى ساعه كيبقى يبقشش في هادي يجبد هادي. دونك لا دوزيام كريسيل اوشي كيجي هكذا في فورما ديال الانجير غاف فيها هادو نجيب بحال هكا. يا ان كاتريام جوي اللي ما حليناش ليه باسكو هذا مازال عليه الحال، هذا حتى 18 موا واصلا خصني ليه ناخذ ليه الحجر ديالو. هذا سي ان ميوزيك موبايل فون، هذا سي ان تليفون اللي كيدير الموسيقى. هذا قلت غير شي شويه يجمع راسو يبدا يتمشى، وصراحه تيشد مزيان وداكشي، مي ما غيفهمش هاد لي بوطون كيفاش يبرك باش يسمع يسمع هاد لي صون هذا. دونك learn lights and sense 9 sing along songs. دونك كاينين 9 ديال لي شونسون ولا لي شون اللي يحفظهم. جو بونس هادو غيكونوا اون اونغلي. هما ميم هنا دايرين لك لي سبيسيفيكاسيون ديال الباتريز. سو الكالاين باتريز not included، عرفنا بانه ما كاينينش في الباكيجين في البواطه. دونك فوالا هذه ما حليناهاش ليه فخبيناها، حلينا ليه غير الاخرين. خديت له دو باك ديال لي سيرفييت. راكم عارفين يعني كي تستهلكي هذوك لي سيرفييت، فديجا كنت واخده ليه دي باك في الجهاز ديالو، وزدتو هادو من لا مارك باتنز اند ستيتشز. دونك 4 باك واش كلودز. دونك ان باك اللي فيه 4 الفويطات كيجيو بلون بلو، جوج في البلون جوج في البلو. دونك فوالا الواش كلود سايز 10 في 10. دونك صغيورين هادو ملي تتكوني توكليهم تتمسحي ليهم في يومهم ايدياتهم، ديريه في الساك ديال لي كوش ملي تكوني خارجه بيه. دونك تحتاجيهم. خديت له جوج كيجيو في لا ميم كولور الابيض والبلو. فوالا لي بوتاي دو هادي غادي تجيكم بيزار علاش واخده له هادي، مي كما قلت لكم ممكن انا تكون الاستعمال ديالي ناخذها ليا انا، ولا قلت نخليها ليه حتى يبدا يدير 2 ans ولا 3 ans. راكم عارفين بور لي زونفون باش كتموتيفيهم يديروا لك شي حاجه خاصك تعطيهم شي حاجه اللي تعجبهم. دونك انا كما غادي تلاحظوا خديت له 3 دو غوبلي ديال الماء، وخديت له هاد البوتاي دو هادي مازال عليها الحال. جو بو انا لاتيليزي مانون، مي لاحظت ملي بديت كنعطيه لي سوليدو تنعطيه الماء في كاس بلوتو كنت كنعطيه ليه في البيبرون. ولدي انا لو جونغ اللي كيكره البيبرون باسكو انا يعني كنعطيه رضاعه طبيعيه فما تيحملش البيبرون. المرات اللي خدا فيها البيبرون هي ملي كنت درت له هذوك لي تيزان ديال النافع والقزبر والكمون، كانوا هكذا ملي تيجيو شي وجيعات صراحه نشرب منها، مي غير كياخذ غير شي شويه وتينفر منها. و لا دوزيام جور فاش جينا من لوبيتال فاش جبناه ديك الساعه ما كانش عندي الحليب، وديك الليله اللي فاش جينا من لوبيتال ما نعسناش ما شفناش النعاس سورتو ما مير بوفر. دونك ففي الصباح غير فقنا فيقت مون ماري قلت له ضروري تمشي تجيب لي البيبون باسكو في لوبيتال ملي كنت خارجه عطاوني واحد البواطه ديال الحليب ديال الفورميلا، مي انا المهم خديتها كيعطيوها لكم مع دي كادو هكذا واحد
الباك ديال لي كوش، كيعطيوك دي كارت، كيعطيوك المهم دي تروك كيعطيوهم لك من في لوبيتال، بحال دي كادو كديهم معاك. وصراحة نفعني غير لو دوزيام جور اللي درتها ليه، جو بونس لو تروازيام في الصباح وصافي الحمد لله. او دو تروازيام جور كان عندي الحليب بون خفيف، ولكن بقيت كنعطيه ليه، يعني ماشي كنقول يبكي بقى يبكي وهكذا نردعو توت لا جورني ما عنديش مشكل، غير هو ما يشربش ليا الفورمولا. فدونك لانه لو بوغ كان فيه جوع فخدا البيبون هذاك الدوزيام جور. مي سينو من بعد ما تيحملهاش، فاش بديت نعطيه الماء ما تقبلش ليا الماء في البيبون. دونك هاد البوتي هادي فيها داك الموتيف ديال البلاك بانثر، هادي من زاك بي بي اي فري. واخا تشوفوا البلاستيك ديالها نوار كلهم بي بي اي فري سون بي بي اي. وان واي فالف بريفنت سبيلز. وهادي ما تتخليش هذا الديفرسمون. دونك فوالا هاد البوتي هادي اصلا انا عندي بليه ديال لي ماغ، عندي بليه ديال لي بوتي ديال الماء، زعما فون كرويي با شحال عندي. دونك بور لي غوبلي ديال الماء خديت له هاد لي دو، هذا راه كما تشوفوا فيه الماء عمرته البارح غسلته وستيريليزيتو واستعملته. دونك فوالا كيجي بحال هكذا. هذا من لا مارك ليتل ميموز، فيه لو ديسان ديال اريني، كاين هنا الهاندلز ديالو في الاحمر، كاينين اللي فيه ان ديسان ديال لابي والهاندلز ديالو في لو جون. دونك انا عجبني هذا باسكو جي ريماركي كو مون بيبي تيعجبو لو روج. دونك فوالا هذا الكوفركل ديالو، وكيجي بحال هكذا فيه ان بتي باك. دونك ما خديتش لو ديال السترو لا باي. دونك فوالا هذا غوبلي ديال الماء. قلت لكم هذاك من لا مارك ليتل ميموز، من لا مارك مانشكين. خديت له هاد لو غوبلي اللي سميتو ميراكل 360 دوغري كاب. هذا و دانتيست ريكومندد، هذا ريكوموندي يعني ينصح به من طرف جمعية أطباء الأسنان. بي بي اي فري، استعماله من 12 شهر فما فوق. الساعة ديالو الكونتيتي ديالو 266 ميل. دونك فوالا هذا مشهور هذا وغالي. هذا بريسك بالمغربية خديته ب 200 درهم. دونك فوالا 200 درهم. مي هذا علاش سماوه ميراكل باسكو فريمون سي اون ميراكل. هو فيه واحد داك لا نوتيس كيفاش تستعمليه وكيفاش يعني بوغ النظافه ديالو. دونك كنت في الاول بغيت ناخذ له واحد خضيضر في الخضر، وفيه دي موتيف ديال طوموبيلات تراكس داكشي ديال لي زانجينيور. مي كان اون روبتور، درت له اجوتيتو في لو بانيي، مي عاودت عيطات ليا لا كوميرسيال قالت لي راه ما كاينش، كاين اون روبتور دو ستوك. واش تاخدي هذا اللي كيجي فيه الموتيف ديال لا بالين اون بلو والكوفركل بالورانج. هذاك اللي بالخضر كانت الكوفركل ديالو جو بونس بالزرق. دونك فوالا ميزامي، انا واخا غالي عجبني باسكو سمعت عليه بزاف لي ريفيو، شكروه الناس، شكروه لي مامون وميم حطوه في دي ستوري. باسكو اللي عجبني هذا فيه ماشي بحال لي طاس ولا لي غوبلي تراديسيونيل. هذا تيخلي لا لونغ دو بيبي روبوز اون بوزيسيون ناتوريل، يعني ما تديرش له مشاكل ديال النطق او لا ما تتاخر في النطق. دونك فوالا هذا باقي ما حليتوش، غادي نستعملو من بعد. هيا كاتبين عليه اون ديسكريبسيون كيقول لك وما فيش ما فيش يعني سبراوتليس وما فيش تسترو، يعني ما فيه ما فيه لا هذاك لو بيك لا باي. دونك donc il soutient le développement musculaire normal dans la bouche de l'enfant. donc voilà غادي نحلولو نجربو هذا. اوسي قلت ملي نكون مخرجاه في الساك ديال لي كوش ديالو، بما انه سبيل بروف يعني ما تيقطرش، نبقى نعمرو له بالماء ديالو. غادي ناخذ له واحد الترموس اخر
باش نبقى نخلي له الماء ديالو سيباري بور ايتيليزاسيون اونيك ديالو، ونديرو له في لو ساك وما نخافش اون فوا نحطو في الساك ما غاديش يقطر او لا يفزق ليا الحويجات ديالو. دونك لو برينسيپ ديال هاد الكوبلي هذا سي كو حتى كيحط الوليد الحافه ديال الكاس على سي ليفر عاد كيخرج الماء، اما يكون عامر تبقاي تقلبيه بحال هكذا كيما ديري ليه ما تيخرجش منه الماء. دونك غادي نشوف غادي نجرب، وهادشي علاش سماوه ميراكل 360 دوغري. دونك فوالا هذا سي لو دوزيام غوبلي اللي خديتلو ديال الماء. خديتلو اوسي هاد الكوتون تيج الكوتون بادز ديال من لا مارك سيبتونا بور كيدز، هما دايرين فيه لي موتيف ديال الجيراف. دونك فوالا خديتلو غير بواطه صغيره. وبما انه حنا باقيين في لا كاتيجوري ديال تو سكي كونسيرن الماكله، وبما انه بديت تنعطيه لي سوليد فدونك خديت له لي غوبلي ديال الماء باش كيبقى يشرب الماء، باسكو راكم عارفين اون فوا تبداو لي سوليد تعطيوهم الماء، سيرتو لي مامون اللي تيرضعوا رضاعه طبيعيه بحال لوكا ديالي. دونك خديت له اوسي المعلقات ديال الماكله، خديت له هاد لو باك جاو فيه 3 المعالق. دونك حلينا هادي جربناها كيجي فيها دي كولور مي هما حمرين، مي هنايا كيديروا هذا في لو بلو vous voyez، هذا في لو فير وهذا في الموف purple. دونك هادو ا بارتير دو 4 موا، هادو من لا مارك تومي تيبي. دونك كيما قلت لكم سور هاد البلاتفورم هادي دوميا تلقاي لو شوا زعما تيتلفك كاع لي مارك بيجن مانشكين بزاف لي مارك. انا عجبتني هاد لا مارك ديال تومي تيبي، و تومي تيبي تا هما عندهم بليزيور كويير، مي عجبني هاد لو باك. كاين واحد لو باك ارخص من هذا هو الغالي، رخص من هذا، وفيه ميم لو نومبر ديال لي كويير اكثر، فيه اللي كاين فيه 6 المعالق، كاين اللي فيه 5، كاين اللي فيه 4 هكذا، باش كتموتيفي الوليدات ياكلوا تبقاي تبدلي ليه المعلقه باللون ديالها. انا هذه ولدي شدها البارح وجلست يلعب بها، سيرتو دابا تينوض السنينات فبقى يعضعض عليها. دونك ملي عجبني انا في هذا لو باك اللي فيه 3 سي كو هنا كتبين فيه هيت سنسين، سيتادير هذه لا مارك تومي تيبي ملي صايبت هاد الباك، وهذا هو يعني اخر برودوي خرجاتو في لي كويير. سي كو هيا كاتبينها turns yellow if food is too hot. دايرين فيه ان سيستيم اللي كيقرا بان الماكله سخونه، ولا كولور ديال لا كويير تتبدل، ما تتبقاش حمراء، تتولي جون. وإفيكتيفمون جربناها البارح، خشيناها في شويه الماء غليناه، ولا كولور ديالتها هاد الراس ديال لا كويير ولات كلها صفراء. مي تترجع اون فوا تتبرد ولا تتخشيها في الماء بارد تترجع لا كولور ديالها نورمال روج. سي اون انديك يعني سي اون شوز اللي كتساعد لي بارون ولا لي مامون، سيرتو لي مامون بور لا بروميير فوا، باش يعرفوا. انا صراحه كنعطي لولدي الماكله يعني فريمون بارده جايه يعني دافيه غير شي شويه، ما كنعطيهاش لي سخونه، تنذوقها تنجربها انا. مي جاتني هادي مزيانه، سيرتو الا كنت نخليه مع سون بابا، راكم عارفين لي زوم ماتي. مي بون انا عجبني هاد لو سيستيم، و جي اوبتي انني ناخذ هاد لو باك بي بي اي فري اوسي. كلهم البلاستيك ديال هاد لي برودوي اللي خديت ما فيهمش البي بي اي. دونك فوالا انا عجبتني هاد لوبسيون ديال ان لو بو ديال المعلقه تيرنز يلو كوم انديكاسيون بان راه الماكله سخونه. فوالا كما تيبان في التصويره vous voyez. دونك هادو المعلقات. البارح في لا كاتيجوري ديال ليجيان خديت انا هاد الباك ديال لي بروس ا دون، خديت فيه 4 حلينا البارح، وحده بور موا و لا دوزيام بور مون ماري، بقاو هاد لي دو. دونك اللي خديت انا في البلو سيال، مون ماري خدا لي في لو فير، بقات هادي في الغوز وهادي في البلو. مي راه شفتو كي مختلفه لا كولور هنايا في الوسط.
Donc effective clean ergonomic grip. Donc الايد فريمون الايد ديالها ergonomique. Donc هذه من لا مارك جوردن. اوكي دونك هاد لو باك هذا باك فاميليال. مون فيس خديت له اوسي دي بروس ا دون. ما عرفتش واش نتوما فاهمين هادشي درتوه مع وليداتكم. دابا في لا بيريكولتور مودرن ديال دابا كيقول لك واخا لو بيبي يطلع غير سنه وحده، هذيك السنه خصك تنظفيها ليه، تنظفي ليه القمز لا جونسيف ديالو. دونك انا بور مانون كنت كندير له غير صبعي او لا قطينه، كنفزقها بشويه الماء اللي كيكون نظيف ديال القرعه اللي كنشربوه، وكنظف ليه دوك جوج سنينات اللي بدا كيخرج لتحت ولا جونسيف ديالو. وملي درت هاد لا كوموند من دوميا خديت له هذه مازال عليها الحال، هذه 3 ans. دونك خديت له هذه من لا مارك سينيال ultra soft. دونك فوالا كتجي بحال هكذا لا كولور ديالها، فيها الغوز والاورانج، وفيها هاد القاعده اللي كتكون في الرابر باش كتلصق ليه على اللافابو. دونك انا بور موا يعني ليدي عندي هي تشري له داكشي يشوفو يستعملو يستانس بيه باش هو كيبدا يستعملو. يعني ما يمكنش تبقاي تقول له فوالا ملي تكبر خصك تبدا تغسل سنيناتك وهو ما عندوش لا بروسادون، ما يعني ما شدهاش بيدو. فبار اكزومبل هادي شوف هادي من فيشر برايس، شوش كاتبين عليها من 3 موا اي بلوس. دونك هادي حليتها البارح حتى هي بي بي اي فري. هادي فيها دايرين فيها باسكو خصني نستعملها له دابا، هذاكشي علاش خليناها. هي كتجي الفوق ديالها اون بروسادون، والتحت كما كاتبين هنايا with helps perfect for teething toddlers with teething ring. فيها هاد دونك فوالا كيجي فيها هاد الرينغ هذا، تيشدو فيه صبعو لو بيبي كومسا، و تيبقى يعضعض عليه بحال العضاضه. دونك كتجي كومسا فويي. مي انا ما عرفتش جاني لو برينسيپ شويه باسكو ما تيبقاش غير على هاد الكوتي هذا، بالمرات تيقلب الكوتي اللي فيه لا واش وتيبقى يوسخها. فانا قلت هذه غادي جو في لا غاردي عنده في لا سال دو بان، ونبقى نغسل بها غير سنانو. عنده بزاف د العضادات. دونك هذه من فيشر برايس. دونك ندوزو للموش بيبي اللي خديت له نوز كلينر منظف انف اللي كيجي تيوب تيب ديالو، كيجي فيه داك التويون داك التوب. دونك gently clears thick mucus blockages. دونك ميزامي كما قلت لكم هذا تيوب تايب ماشي بحال هذاك اللي كيجي بومبا كومسا. هذا لحقاش كما كاتبين هنا قالك مزود بسدادة تحمي من ارتداد المخاط وتحكم في شفط المخاط بامان. دونك انا على جي اوبتي بور هاد لو تيب هذا اللي فيه داك التيوب. ابتداء من 0 موا تقدري تستعمليه بي بي اي فري. دونك فوالا واللي باش كنستعملو باش كنظف له النيف ديالو سي ستيريمار. دونك فوالا باسكو كان عندي هذاك خديته له من روبينز، وصراحه سمعت بزاف لي ريفيو على هذا ديال التوب من لا خديت له من لا مارك بيجن، مي كاين في بليزيور مارك، مي خديت له من بيجن. pour les épingles ديال sécurité خديت له هادو من فارلين وخديت له من بيجن. دونك اللي خديت له من بيجن ان باك اللي كيجيو فيه 9 لي بياس تاي سمول، هيا كاتبين فيها اس سمول، حتى هما اوسي بي بي اي فري. دونك بينز ويت سيفتي لوك، فيهم ديك لا تيت اللي سميتها سيفتي لوك. دونك هادو سو سون دي épingles de sécurité en acier inoxydable
وفيه des couleurs variées et originales. De couleurs variées et originales. Donc, spécialement conçu pour ne pas s'ouvrir facilement. Utilisable généralement pour fixer les chaînettes, portes, sucettes, mouchoirs, serviettes, couches. يعني عندهم بزاف les utilisations كما هاد قريت دابا مشوار الكوفلية اللي هي كنقولوا القماط، كوش، شال. مي اللي عجبني فيهم انهم ماشي ميتال، هذا سي اينوكس، انوكسيدابل. دونك فوالا خديت له اللي من لا مارك فارلين، كيجيو طاي كبيره لارج. فيها شحال 6 جو بونس، 6 فيها جوج بالحمار، وحده بالازرق، وحده بالغوز، وحده بالابيض، وحده بلو فيغ. دونك فوالا دي زيبانغل ديال سيكوريتي. وخديت هذا كنقولوا له الكوب بابيي. دونك كتحتاجي بعض المرات عندي بزاف المقوصه، مي كتحتاجي هاد الفورمه ديال هكذا كوب بابيي، كتحلي كرتونه بزاف الحوايج. دونك فوالا هذا من لا مارك مابيد، مكتوبه مابيد، هيا مابيد مكتوبه اللور. دونك من لا مارك مابيد. ما نسيناش لا مامون اللي هي انا. خديت ليا الديرما رولر باسكو صراحه في لي فارماسيان ما لقيتهاش، سولت عليها في لي فارماسيان ما لقيتهاش. كاينين دي باج انستغرام اللي صراحه ما درتش فيهم كونفيونس باش ناخذهم. من دوميا بيان سور كاع لي برودوي كيكونوا اوريجينال. دونك خديت ديرما رولر، غادي ان شاء الله نبدا نجربها ونديرها لوجهي ولون النك حتى اللوكو ديالي. دونك راكم عارفين ليوتيليزاسيون ديالها، هادشي راه ولا جاري به العمل. كاينين حتى دوك اللي كيجيو بحال الحجر ديال الرخام، كتابليكي بهم بور لو فيزاج كامل. مي انا ان شاء الله غادي ناخذ هادوك جوست بور البافينس ديال العينين. Donc voilà, efficient system for anti-aging skin, regeneration skin, tighten and collagen stimulation therapy. هذه فيها 540 needles، فيها 540 إبرة. دونك هذه لوريجينال اللي كتجي غوز بحال هكذا، ديمارولو سيستم. هنا في هاد الجدول هذا، في هاد لو تابلو كيكتب لك لي موديل انديكيشنز، يعني لي زانديكاسيون دو موديل. اللي خديت ديال 0.50 ملم. دونك فوالا اونلي كاتبين لك على لي كونساي بانك تستعمليها غير بوحديتك. دونك هذه بور لا بروميير اوتيليزاسيون، قبل ما تستعمليها خاصك ديريها في لو شود، يعني بور لا ستيريليزي بوندون ان كار دور 15 مينوت. اي ابري وجهك خاصك تكوني غاسلاه بان انتيسيبتيك، يعني بان لوسيون ولا بان برودوي دو نيتواياج اللي يكون انتيسيبتيك. بيان سور وجهك ما يكونوش فيه لي بوطون، باسكو الا بديتي دوزي ديرمالورال وانتي عندك لي بوطون، هذوك الدم ولا داكشي اللي غيخرج من الحبيبات غادي يضيع لك في الوجه كامل، وشي ما درناه. تغسلي وجهك مزيان كما قلت لكم بلوسيون انتيسيبتيك انتي بكتيريال، تنشفيه مزيان تخدمي بها. ومن بعد تابليكي سواء الهيالورونيك اسيد او الفيتامين سي. انا عندي الارغان اويل، عندي الويل دارغون هو اللي غادي نستعمل بوغ باش غنبدا نجرب هذه. يعني اي سيروم عندك، اي زيت عندك، غير باش باسكو كتكون البشره جاهزه انها تستقبل اي تريتمون اي سوان. دونك فوالا. و ابري شاك يوتيليزاسيون تستيريليزيها انكور اون فوا، مي هاد المره بوندون 5 مينوت. ومن بعد تخليها في شي بلاصه اللي تكون ايغي وناشفه باش تنشف بوحديتها. ما تمسحيها لا بسيرفيت لا والو، تخليها تنشف بوحديتها في بلاصه اللي تكون اوبن وايغي. دونك فوالا سو سون لي زاشا اللي خديت من البلاتفورم دوميا.
دونك جيسبر ان هاد لي زاشا ولا سيت فيديو لا تكون مفيدة للي مامون qui sont en train de faire des courses, des achats pour leur bébé ou là même pour les mamans les déjà عندهم des bébés là يعجبهم un produit et donc merci pour le suivi et donc je vous retrouve في la prochaine vidéo إن شاء الله ونقول لكم نهاركم مبروك à bientôt.